لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا مزيان بخير. فيديو جديد خبرت عليكم وعارفه راسي بالحق انا حاضره في الانستغرام. بالنسبة للبنات اللي ما عارفينش الانستغرام ديالي، كوثر_home_officiel انستغرام ديالي. دابا يعني كنحط فيه بزاف، وليت كنحط فيديوهات قصار على les recettes وداك الشيء ديال رمضان. الا بغيتو تقدروا تمشيو للانستغرام. الناس اللي زعما كنغبر عليهم في اليوتيوب، صراحة ما بقيتش، يعني ما بقاش عندي داك الحماس ديال اليوتيوب صراحة. فيديوهات يعني حتى فهمتي كيبقى فيا الحال بعض المرات، كنقول اجي ديري شي فيديو باش بحال هكا ما تضيعيش الخدمة ديالك باطل. راكم عارفين اليوتيوب دابا ما بقاش، يعني ما بقاش كيف ما كان. صراحة ما بقاش كيف ما كان، يعني المحتوى كيطلع ب 66 كشيفه، وراكم عارفين المحتوى اللي كيطلع اين هو. المهم بنات، هنايا كنا في ال dépôt ديال خويا ومشينا تغدينا. هنايا كنا دينا معنا داكشي اللي خاصنا ومشينا درنا غديوه وجلسنا. صراحة ما مشيناش العروبية، كنمشيو لل dépôt كنديرو شي طويجين ولا كل مرة شنو كنديرو. صافي كنجلسو كنجمعو شوية، ضروري راكم عارفين كيجي ال week-end ماشي ديما كتبغي تخرجي تاكلي على برا. كنمشيو يعني كنحاولوا ما امكن يعني نخلقوا السعادة شوية مع العائلة وهذا. صافي هنايا داكشي فوق المجمر اختي، تاتي فوق المجمر. ماما دارت واحد الزعلوك حتى هو على الكوكوط، حتى هو طيباتو فوق المجمر. عرفتو البنات جا زوين، عرفتي ما عمركم جربتو زعلوك ديال المجمر؟ كيجي غزال زعما طيب على الفاخر. صافي هنا راني جالسة كنش، انا لابسه بيجامه وبانطوفه مجيه لهذا العروبية. صافي المهم دوزنا نهار زوين، راكم عارفين حاولوا ما امكن يعني فاش تكونوا تجمعوا مع والديكم شي شوية ومع العائلات ديالكم، و surtout في البلاصة اللي كيكون فيها الطبيعة وهذا كيكون جو زوين وكتستمتعي يعني حتى الضحك، وكتحاولي تبدلي داك الحيوطه. ما نكذبش عليكم انا كنرتاح في هاد الاجواء هادو، كنرتاح فيهم، كنبغي نمشي يعني العروبية وهذا، ما كنبغي لا صداع لا حتى شي حاجة، ما نكذبش عليكم. وتا يعني كيلقى راحته مسكين، كيبقى يلعب ويجري ويلعب. اصلا هنايا بابا داير الدجاج، هادشي كيبقى يلعب مسكين بزاف، يعني كيعجبو الحال. ايوا صافي هنايا حطينا داكشي اللي قسم الله، كلينا دوزنا داك النهار مزيان. صافي ورجعنا من بعد صورت معاكم. هذا نهار اخر كانت وصلتني هاد la commande. راكم عارفين كنت بدلت هذا، بدلت الناموسيه ديال النعاس، وما كنتش درت معاها حتى شي حاجة، لا table de nuit لا حتى شي حاجة. هاد la commode هادي خديتها من زعما فصلتها في القريعه البنات. صراحة السيد اللي فصل زعما السيد اللي تصايبت ليه، اللي صايب ليا، ما نكذبش عليكم ما نقدرش ننصحكم به، حيت تعطل علينا وتعطل بزاف، يعني بقى كيجرجر فينا. صافي داكشي علاش ما نكذبش عليكم، حاجة خصكم تكونوا متاكدين منها، يعني واش السيد معقول هذا عاد ديروا هذا. شحال من حاجة يعني حتى جات للدار عاد عاودنا فيها شي لعيبات. ايوا المهم انا بعدا عجباتني فرحت بها. المهم بالنسبة للثمن ديالها، صايبها ليا ب1500 درهم. والكرسي هانتوما غتشوفوا كرسي راه غارق وزوين، درت فيه المهم انا نقول لكم شنو درت فيه. صراحة زوين حتى هو 200 درهم يمكن، 200 درهم. هنايا حيت كان باقي في هذاك الفرشي وداكشي هذاك النجاره وهذا، درت l'aspirateur وحيدت منها هذيك النجاره والغبره، ومسحته غير بالماء ديال الزجاج باش ما ندير ليه حتى شي produit، غير الماء ديال الزجاج حيت هو MDF ماشي عود. دغيا يعني ملس، ماشي ما كيحتاجش يعني اللي بقى ما محتاجش ديري ليه شي produit، هو اصلا دغيا كيتمسح. صافي. المهم انا هذا الشكل عجبني، يعني كان عاجبني. ودرتها حدا راسي، يعني ما درتش لا coiffeuse لا حتى شي حاجة، درت غير هادي حيت البيت اصلا صغير، يعني ما بغيتش نزيد جوج coiffeuse ات ثاني. عاد الكبيرة هادي درتها حدا راسي باش ناخذ فيها راحتي. صافي البنات، هنايا وحده الماريو ديالي قريبه حتى للماريو ديالي باش ما نبقاش نتعذب. كنت دايرة في الاول حدا الشرجم، كنبقى يعني بعض المرات كنعكز، كان ما كنديرش حاجة كنعكز. دائما الحاجة تكون قريبه لكم باش ما تبقاوش تعكزوا عليها. صافي هنايا مسحتها كما قلت لكم بالماء ديال الزاج. عرفتوا دابا ما كذبش عليكم داويه في يعني طالقه ال audio باش نسجل لكم، وكنحس براسي شحال هادي تقالت عليا الهضرة، كنحس براسي راني دويت بزاف، وراه بصح دويت بزاف. المهم صافي قلت لكم البنات هذه صراحة عجباتني، يعني عملية، يعني واخا كانوا فيها des retouches ولكن المهم قاديناهم. صافي البنات ودرت معاها حتى المراية، بالمراية ديالها 1500 درهم، يعني الثمن كان ناقص شي شوية، حيت انا سولت صراحة، سولت لقيتهم كيتباعوا ب2000 درهم كل واحد وباش كيصايبهم، يعني الاثمنه غير حاولوا تشطروا وحاولوا تعرفوا السوق شنو فيه. المهم هذه ديالي انا شفتوها قداش، وراه فيها مترو في العرض مترو وما عرفتش 60 سنتيم يمكن في الطول، انا ما عرفتش. المهم فيها مترو في الطول في العرض، وقد المراية قد la commode. درت فيها الطاجيرات هادو صغيورين لاصقين حداها. في الاول كتكوني فرحانة بالحاجة، كتكوني طايره بالفرحه. انايا راه دابا راه عندي عادي، دابا هي حدايا عندي عادي، ولكن فاش كتكون دابا رجعت شفت الفيديو هذيك النهار كنت متحمسة وباغا غير امتى توصل باش نقاد في هذاك الشيء، حيت بصح كنت دايرة غير في الشبكات ما لقيتش فاش نديرو، عرفتي تعصبت حيت اصلا عطلها علينا. هنايا هذا هو اللي قلت لكم كرسي، و même temps كتخشي فيه اي حاجة بغيتي. صراحة انا درت فيه الفولارات ديالي ونفعني بزاف، عرفتي كنت هازه لي من هم فين غنلقى فين غنحطهم، وعرفتي هز ليا كاع الزيوفه ديال الدنيا ودي لي عندي في الدار. ما نكذبش عليكم زوينة زعما غارقة، كيتباعوا بحال هكا واجدين. هذه ما كنتش دايراها في الاول، ما كانتش طايحة عليا فكرة ان نشريها، وملي هذا ملي مشى راجلي لقاها صورها ليا، قلت لي صافي جيبها ليه. ملي قال لي 250 قلت لي تا هو معاه شي شوية. صافي خداها ب 200 درهم باش خلاها لي بزز. صافي حتى هي مسحتها غير بالما ديال الدجاج، دوزت عليها بحال هكا. هادي زوينة كتجمع الغموليه وكلشي. هاد ال torchon راه كيس هي ديال الحمام، ولكن انا دايرها للتنظيف حيت ما كتجينيش عملية في الصابون، ما كتطرقش الرغوه، كتلقش الرغوه مزيان. ايوا صافي قولوا لي كي جاتكم la commode. صراحة عجبتني زوينة بزاف، يعني زوينة هي كمنظر زوينة. صافي هادشي اللي كاين. المهم دابا غنحاول نصايبها، يعني ما نقدرش نشارك معكم كيفاش حطيت ستفت داكشي، ولكن ملي غنصايبها زعما ملي غنستف داكشي غنوريه لكم. كيف ما قلت لكم الثمن ديالها 1700 بالكرسي البنات، بلا بولات، يعني البولات بوحدهم ما عقلتش والله ما نكذب عليكم واش 5 دراهم ولا 10 دراهم الوحدة. المرة الجاية نصور لكم الشاعله حيت ما كانتش عندي البولات ديك الساعة. انا كنت موصيه مول الدار باش يجيب لي هاد الريحة هادي من عند واحد السيد صاحبو كيبيع هادشي ديال العطور والبخور هذا المبيخرات وداكشي. وهاد الريحة هادي صراحة داكشي علاش بغيت نشاركها معاكم حيت زوينة بزاف، عرفتوا ريحتها غزاله وكتبقى ويعني ديال العرايد ديال فهمتوا ديال الانيقه. ملي كديريها كتحسي ما عرفتش كيفاش واحد الاحساس زوين كتحسي به. داكشي علاش بغيت نشاركها معكم. راه ناس ديال انستغرام كنت شاركت معاهم شحال هادي فخر اللطافه صراحة، حتى ال packaging ديالها غزال، يعني شوفوا كيفاش كتبان عندها قيمة، هي اصلا دايرة قيمة لراسها. وصراحة انايا عجباتني ما نكذبش عليكم. عجباتني والثمن ديالها زوين، يعني مناسب. هاد العطور العربية يعني خاصكم غير تشوفوا هاد اللطافه يعني اللي مطبوعة فيها، هي اللي كتكون original. وقبل خديت هادي البنات، خديت Scandal، خديتها مبديه testeur، حيت خديتها ناقصه على الثمن شوية، حيت الناس اللي كيبيعوهم يعني testeur، يعني testeur يعني كتكون ناقصه فيها شوية ولا عامرة وما كتكونش ب l'emballage. هذيك البنات Scandal خديتها ب 550 درهم، فيها 60 ml، هي القرعة ديالها كتهز 80 ml، ولكن انا خديتها 60 ml ب 550 درهم. وهذه فخر لطافة خديتها ب 250 درهم، واعرة واعرة وكتبقى يعني كتبقى واحد المدة. وصراحة انا كنديرها في الفولارات ديالي، هذا كتبقى غزاله ما كذبش عليكم. اللي زعما يعني باغا تشري شي ريحه كنصحك بهذه زوينة. المهم انا اي حاجة كتعجبني بزاف كنبارطاجيها معكم، وانا من النوع اللي ما كنبغيش نشري دوك الروايح اللي كيكونوا كل واحد وذوقه، ولكن انا زعما كنقول نجمع شوية ونشري ريحه بعقلها، باش ملي تكوني ديريها كتحسي براسك راك دايرة ريحه، ماشي كديري ريحه ديال العبار. عرفتوا البنات ريحه ديال العبار من بعد كتولي ريحتها خايبة، ما نكذبش عليكم انا ما كتعجبنيش ريحه ديال العبار وما كنديرهاش. هذه البنات هادو زوينين، يعني هذه 250 درهم ريحتها غزاله، يعني عوض ما تشري ريحه ب 600 درهم ولا 700 بقاي تبدلي بهادو زوينين. كاينه قمة، كاينه بزاف، كاينين زوينين. المهم الا كيعجبكم هذا النوع ديال الفيديوهات نبقى نشاركو معكم، رغم انكم نتوما كتفرجوا ولكن ما كتخليوش ليا les commentaires باش نبقى نتجاوب معكم. المهم هنايا درت نظمته يعني داكشي على حساب، يعني على حساب داكشي اللي عندي. راه كل واحدة ما يمكنش تعلقي في شي حاجة اللي عند الناس، داكشي اللي عندك انتي شوفي انتي كيفاش غتبغيه وانتي اللي كيفاش غيكون ساهل عليك. بحال دابا انايا ما يمكنش خاصني شفت منظمات عند هذه خاصني نشريهم، لا نقضي بداكشي اللي عندي نقضي به صافي. هنايا كنت شريت واحد سبادري كانوا برومو في فلو، خديت هاد سبادري هادي كانت خاصاني في sport. صراحة بغيت نقول لكم زوينة، يعني la marque هادي زوينة ومريحه في الرجل. وهنايا غنكون ساليت معكم الفيديو، كنتمنى انكم تخليو les likes باش يبقى الفيديو يطلع شوية ويبان الناس اخرين يستافدوا منه. وهنا كنقول لكم بسلامه عليكم، الى فيديو قادم ان شاء الله.